لا الشيف عندك كثير شاطر، اكله كثير طيب. على فكرة انا بغار كثير وما بقبل تتغزل بحدا غيري. مش عم بتغزل فيه، بتغزل باكله. شو ما كان، قلت لك انا بغار. هاي ما اسمها غيرة، اسمها قلة عقل. والله؟ لكن بخبرك شيء، أنا عليت صغار بهذا الموضوع. مش ضروري تقلي، واضحة. بتعرفي شو بحب فيكي أكثر شيء؟ شو؟ إنك أسأل مني. أهلا أهلا هلا. كيفك؟ بسيطة. شايف أحبابه ولا أصحابه؟ تفضل. هي أحباب وهي أصحاب، اتركوني مهمي، اتركوني.